واليوم عندنا جي اكس ار 2021 مدعومه، الله يكافينا شرح حوادث. تشوفوا الوجهيه كلها رايحه، ليد، شك، صدام، بانه، رفرف، ان شاء الله كله يتعدل يطلع الشغل عدل مدل ان شاء الله. وتم تصليح وجهيه جي اكس ار، كانت مدعومه فل مدعومه. شوفوا بدلنا صدام، بدلنا ليد، بدلنا بانه مع الصبغ مع الميزانيه، شغل عدل مدل. كل هذا وين؟ الخيول صناعيه شارع 10. ما عندنا اي فرع ثانيه. تبون شغل عدل مدل؟ حياكم وفالكم طيب.